جايز بحلقتنا اليوم رح نحكي عن شغلتين. اول شيء رح نحكي عنه هو السيريال بورت، رح نحكي اكثر عن السيريال كوميونيكيشن بالاردوينو، نحكي اكثر عن السيريال مونيتور يلي قطعنا عليه بالبروجي اللي عملناه من 2 فيديو وما شرحنا كثير كل تفاصيله. كمان رح نحكي عن الديجيتال ريد. نحن اوقات بحاجه نعرف اذا في عندي سينك فولت ولا لا واصلين على هيدا البن لعده اعتبارات. يمكن بدي اقرا شغله من سنسر، يمكن بدي اعرف اذا حدا انقطع، يمكن بدي اعمل مزور اعرف اذا لمبه مضويه عندي بالبيت. كل هيدا التفاصيل انا بحاجه انه اقريها. اليوم رح نعمل بروجي سمبل كثير سامبل. رح نكبس كبسه ووقت نكون كابسين هالكبسه رح تضوي اللمبه، ووقت نشيل ايدنا عن الكبسه رح تطفي اللمبه. يعني لهالدرجه فيكم تاخذوها اذا بدكم كبير، بس الهدف الاساسي انه نتعلم بالتفاصيل كيف بنقرا هيدي الفاليو وكيف بنتصرف فيها. لهيدا التوتوريال انتم بحاجه للاردوينو، للبريد بورد، لبوش بutton، لريزيستانس 10 كيلو، وللاد ولريزيستانس 330 اوم، ولا اكيد مجموعه شرايط. خلينا بالاول نشرح الكود قبل ما نشوف كيف بدنا نركب. اوكي جايز، خلونا بالاول نحكي عن البروجرام تبعنا. فبنفوت على الاكزامبلز بيسكس ديجيتال ريد سيريال. هيدا هو البروجرام يلي رح نشوفه اليوم. هيدا البروجرام نحن شايفينه قبل بمرة، حكينا عنه تفاصيل، قلنا انه مقسم ل4، وحكينا انه كيف نعمل كومنتس وهيك. عم نشوف اول سكشن اللي هي الكومنت سكشن، يلي هو الباراجراف يلي بخبرنا شو بيعمل البروجرام. خليني افسركم هذا البروجرام سريعة شو بيعمل. بيقرا على البن 2 شو هي الستيت، اذا في ان او لا، وبس بخبرني وبيبعت لي هيدا المساج على السيريال مونيتور. لكن على التو بيقرا انا شو عندي وبيبعت لي على السيريال مونيتور شو عم بيقرا على هيدا البن. هلا بهيدي الفاريابل الانت push button equal to، هون مثل ما فسرنا بالفيديو السابق، هون جبت الدو وحطيتها بقلب البوش بutton. يعني هلا وين ما استعمل push button كأني عم بحط الرقم دو، وهون على هيدا البوتو انا عم بسمع. هلا هلا I'm interested اني افسر بشكل دقيق عن السيريال بحد ذاتها. السيريال هي لايبراري. بقلب هاللايبراري عندي كذا فانكشن. يعني بدكم تتخيلوا معي مثل السيارة، تنقول هي السيارة هي لايبراري. بقلب السيارة عندي فانكشن راديو، عندي الجيدون، عندي دور السيارة، عندي نزل الشباك وهيك. دونك سيريال هي اللايبراري. البيجن هي فونكسيون من قلب السيريال، وال9600 هي الارجيومون اللي بتاخدها هيدي الفونكسيون. دونك برجع بعيد بشكل كتير سريع. سيارة، إذا بدي دور الراديو بقول مثلا car dot radio on. هون مثلا بدي افتح الكوميونيكيشن سيريال، بقول سيريال دوت بيجن، وبحدد له قد ايه بدي السرعة. هالسرعة هي البود ريت. نحن بار ديفو بناخدها 9600، في سرعات كتيرة، بس بين البي سي وبين الاردوينو على طول بناخدها 9600. مش ضروري تكون السرعة أعلى. في بعض الموديولات بيستعملوا السيريال بود ريت يعني عالي، بنبقى بنشوفهم أكيد بعدين وبنحكي بوقتهم بعدين. فور ذيس تايم خليها 9600، وهيدا أصلا الستاندرد. دونك بهيدي الطريقة أنا بس أفتح السيريال بقول له سيريال دوت بيجن، بس أفتح سيريال كوميونيكيشن بقول له سيريال دوت بيجن، بقول له 9600، وهون بكون أمنت إنه حأفتح الكوميونيكيشن أو السيريال كوميونيكيشن بين اللابتوب والأردوينو. هلا تحت كمان على السريع عمل قال لهم إنه البوش بutton هي انبوت. ما رح أرجع فوت بكل التفاصيل، هودي كلهم نحن شايفينهم. شايفينهم من قبل أكيد وقاطعين عليهم. دونك سيريال بيجن، انا فتحت الكوميونيكيشن مع سيريال. هلا اوكي واو، وين بدي اقريها هيدي الكوميونيكيشن السيريال اللي فتحناها؟ بدنا نقريها بقلب السيريال مونيتور يلي هي الكبسه فوق على اليمين يلي نحن ديجا شفناها. دونك تنقدر نقرا من السيريال مونيتور لازم نكون شاكين الاردوينو ومنقيين بالتولز البورت تبع الاردوينو يلي نحن عم نشتغل عليه، يلي هو بيكون الكوم بورت اذا على ويندوز، او السيريال بورت اذا نحن عن ماك. وبهالطريقة بنقدر نشوفها. دونك أنا رح فوت هلأ على السيريال مونيتور.
دونك رح نفتح السيريال مونيتور. هلا رح اقول شغله، انه نحن حكيين قبل عن السيريال مونيتور وعن كذا جزء بس مش بالتفاصيل. بتتذكروا حكينا فوق انه هون بنبعت الداتا للاردوينو، وهون بنقرا الاردوينو شو عم يبعث لنا داتا. بس خليني اخبركم انه تحت في عندكم البود ريت، نحن نقيناها 9600 هون لانه نحن ديجا منقيين 9600، اكيد عندكم كل هودي بتقدروا تنقوا منهم. هلا ال 115200 في بعض الموديلات بيستعملوها، فاوقات اذا نحن عم نستعمل هودي الموديلات ننتبه انه نغير السرعه. بالنسبه لهيدا البارت من السيريال مونيتور، هون عندنا كذا طريقه نشوف فيها داتا. انا بفضل صراحه النيو 9 وبحسها هي اهين شيء والستاندار صراحه، وبحسها انه بتعطينا الانفو بشكل منيح. هلا رح اقول لكم بعد شغله. على الشمال تحت في عندكم وحدة اسمها اوتو سكرول. هالاوتو سكرول انه اذا اجى داتا جديدة ساعتها وقتها يتعبى كل الابيض اللي قدامنا، وقتها تجي داتا جديدة اذا ما كانت تشيكت ما بنشوفها، لانه ما بتعمل اوتو سكرولينج. بينما اذا كانت تشيكت ساعتها بتعمل اوتو سكرولينج بنشوفها. عادة انا بتركها على الاوتو سكرول لانه صراحة بفضلها، لانه بفضل شوف شو هي الداتا اللي عم تجي. اوكي، خليني ارجع على البروجرام وعمالي افسر شوي عن الديجيتال ريد، عن هيدا الفونكسيون. دونك هيدا الفونكسيون احنا شفنا قبل فونكسيونات الفويد ما بيرجعوا لي انتي، بينما هالفونكسيون بتاخد ارجيومنت يلي هو البوش بutton يلي هي فوق اللي سميناه دو، يعني كانه تحت عطيتها دو، وبترد لي انتي، بترد لي ان انتي يلي هو البutton ستيت. دونك انا هون عملت انت بutton ستيت اللي هي ديجيتال ريد والبوش بutton. كان في صراحة اعمل انت button ستيت فوق. هلا بدكم كيف. بس خليني قبل اقول شغلة، انه قبل نحن شفنا الفويد لوب يلي ما بترد لي شيء يعني فالور، بينما لا الديجيتال ريد بترد لي، والديجيتال ريد بترد لي دو فاليوز، يا زيرو يا ان، وحده منهم يعني، وهن اثنيناتهم انتيجر. فلازم اخلق فاريابل انتيجر كرمال اقدر استلقى منها هيدي ال هيدا الفرق. هلا انا شو كان في اعمل؟ مثلا كان في هون قول انت بutton state وارجع تحت حط بس button state، يعني ما اعمل انت. انا عادة بعمل ديكلاراسيون لكل الفاريابلات فوق بستعملهم تحت، بس الاوتور تبع هالبروجرام قرر يعملها تحت، ومنا مشكلة يعني، هيدي اكيد بتزبط. ما في مشكلة عليها ابدا. دونك بالمختصر هيدي اذا بدكم تفسيرة البروجرام تبعنا. بس بعد بدي اقول شغله عن السيريال برنت الان تحت. السيريال برنت الان كمان برنت الان مثل بتتذكروا اكزامبل السياره والراديو، هون اذا بدكم هالشباك. دونك انا برنت الان او سيريال برنت لحالها كمان هودي فانكشنز من اللايبراري سيريال. البرنت الان بتحط لي الرقم وبتعمل انتر، بينما السيريال برنت بس بتحط الرقم بلا ما تعمل انتر. دونك انا عادة بستعمل برنت الان، انا بحب اعمل انتر تعرف كل وحدة شو صار فيها. دونك عم نشوف هلا السيريال مونيتور مرة تانية. انا عملت ابلود و هلا رح ارجع شيلهم للكودات يلي زدتهم، بس هيك انتم فيكم اكيد ترجعوا تحطون. يعني ما تنسوا انه button state هي variable نحن عم نكتبها مثل ما هي. دونك انا كل شيء عم بكتبه هون حيبين عندي بالسيريال مونيتور. بس anyways هلا رح ارجع شيلهم ونترك البروجرام مثل ما كان. بس تنقدر بعدين نزيد عليه الاف تبعنا. اوكي، اللي راح اعمله هو اني راح اخلق فاريابل جديده راح سميها ليد وحط بقلبها ويت. راح اقول له انه ويت هي اللي هي الليد، يعني هي اوتبوت، وراح طفيها. هون راح اقول له ديجيت، مثل ما اتفقنا انا على طول بحب طفي القصص. ديجيتال رايت ليد لو. اوكي، هون راح اقول له باف كثير بسيطه، اف push button state sorry if button state equals 1 يعني equal شو بعمل؟ اللي بعمله انه بقول له digital right led high. اذا لا، اذا هي 0 يعني else، بقول له digital right led low. ساعتها انا وقتها اقوس مش بس بقشع
والزيرو على اللابتوب بقشعهم كمان على الاردوينو. رح اعمل ابلود ورح بنشوفها سوا. يعني قبل خليني احكي انه كيف رح نوصلها، وبرجع بعدين بنعمل ابلود وبنشوفها نحن وياكم. اوكي، كيف بدنا نوصل الاغراض رح نشرح بشكل كتير سريع. لكن بالاول بنجيب البوش بutton، الاردوينو، الريزيستانس ال 10 كيلو 330 اوم والليد. بنوصل اول اجر من البوش button على 5 فولت، تاني اجر على ال 10 كيلو ومن تاني مان بنوصلها على الجراوند. بناخد من اجر البوش بutton الثانية على البن 2، مش من بعد الريزيستانس، من قبلها. وثالث سلة رح نزيد الليد الزرقاء يلي رح نوصلها على البن 8. دونك البن 8 نوصل على الريزيستانس، بنرجع الريزيستانس بنوصلها على الاجر الطويله تبع الليد، والاجر القصيره بنوصلها على الجراوند. دونك بهالطريقه مثل ما شايفين بنكون عملنا السيركوي تبعنا. اوكي سو جايز، مثل ما شايفين انا هلا رح شكل بوش بutton. اوكي هذا البوش بutton شكيته. مثل ما اتفقنا نحن عندنا اثنين للبوش بutton. وحده اتفقنا انه رح نوصلها دغري على 5 فولت، دونك رح احط حدها على البريد بورد، وصلها على 5 فولت تبع الاردوينو. الثانيه يلي هي البن الثانيه اتفقنا انه رح نوصلها على ريزيستانس 10 كيلو يلي هي هيدا ريزيستانس 10 كيلو، ورح نرجع نوصلها على الجراوند. هلا انا بس تما شربك البريد بورد رح احطها هون وارجع اوصلها على الجراوند، شكون انتم دغري توصلوها على الجراوند اذا بدكم. هيك وعلى الجراوند اللي هي هون. ورجعنا اتفقنا انه في عند البن 2 يلي هو على نفس الليفل تبع الريزيستانس بس من قبل الجراوند. دونك بناخذها من هون للبن 2، من ها اجر الريزيستانس اللي هي هيدي، وبنوصلها على البن 2 تبع الاردوينو مثل ما شايفين 0 1 2. اوكي دونك هيدي هي. هلا انا شو رح اعمله؟ مثل ما اتفقنا نحن على البن 8 قلنا انه رح بنحط ريزيستانس مع رولي ورح نضويها. دونك اذا بدكم ضويتها بهيدي الشكل. خليني استفيد بما انه عندي وحده احسن ما احط 15 شريط. رح قرب الريزيستانس لهون، رح قرب الجراوند لهون، ورح احط الليد بهيدا الشكل. هيك ما بعود مد الشريط، دونك عملناها ب 3 شريط. هلا رح اعمل لها ابلود ورح بنشوف نحن انه وقتها نكبس رح بتدور اللمبه. دونك جايز انا هلا رح اعمل ابلود. اوكي سو خلص الابلود تبعي. هلا انا رح اطلع على السيريال مونيتور ورح شوف. رح اخذ لكم اياها سكرين ريكورد وحطها تقدروا انتم كمان تشوفوها. دونك انا هلا زيرو، دونك بس اكبس على اللمبه بتدور وبيجيني على السيريال مونيتور. دونك انا كل ما اكبس بيتغير، بيجيني بتضوي اللمبه، بكبس بيجينا بتضوي اللمبه. دونك بهيدي الطريقه انا صرت اقدر اعرف اذا في انسان عم يكبس الكبسه تضوي له مثلا اللمبه. اكيد رح نحكي عن تفاصيل اكثر عن ديجيتال رايت يعني بقصص التنعاز اكثر من هيك، بس انه هيدي باز كثير مهمه. دونك برجع بعيد، عم بكبس، عم بتضوي اللمبه، عم نشوف على السيريال مونيتور. بنهايه هيدي الحلقه جايز مثل ما شفتوا نحن تعلمنا كل التفاصيل عن السيريال كوميونيكيشن مع الاردوينو. ما أنا بحاجه نعرف اكثر عن ال 9600، يعني فينا نجرب غير سرعات، بس ال 9600 هي الستاندر وهي اللي عم نشتغل عليها. كمان بما يتعلق بالديجيتال ريد شفناها، رح نحكي اكثر عن الانالوج ريد بالحلقات اللي جايه. نشكر شركه سي بي الكترونكس كمان على رعايتها لهيدا التوتوريال وعلى دعمها لنا ان كان بالاكيب او بالتصوير. وفيكم كمان تتواصلوا معنا عبر الكومنتس تحت الفيديو، عبر الويب سايت الشركه، عبر التليفون، او عبر التويتر اكاونت تبعي. وما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل. بشوفكم بالحلقه الجايه.